malgré que بردت. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم غالياتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. بما انه رانا مقبلين على العودة المدرسية، جبت لكم وصفة سفنج، وصفة من اروع ما يكون، وصفة ناجحة من اول استعمال. ما عليكم غير تبعوا الفيديو وما تنساوش ديروا لنا هذاك الجام يا البنات. عندنا لهنا في غيسيبيون 3 كيسان تاع ماء يكون دافئ، عندنا ملعقة كبيرة تاع سكر، عندنا ملعقة كبيرة تاع خميرة الخبز، عندنا 2 كيسان تاع فرينه تكونوا مغربلينها. نخلطوها جيدا بالفويه البنات. في هذه المرحله ضروري انكم تخلطوها جيدا حتى وين تحصلوا على خليط يكون املس، ما يكونش فيه هذوك الحبيبات. نخلطوه جيدا، نغطيو الخليط تاعنا ونخليوه يريح 10 دقائق حتى وين تفاعل لنا هذيك الخميره مع الفرينه يا البنات. هاوليك الخليط تاعنا بعد ما خليته 10 دقائق، شوفوا لهنا كيفاش تفاعل لي يا البنات. لهنا واش نضيفوا لهنا ملعقه صغيره مملوءه تاع الملح، عندنا ملعقه صغيره مملوءه تاع الخل. الدور تاع الخل في الوصفه تاعنا هو عباره على محسن، هو اللي حيخلي الخفاف تاعنا يجي خفيف وما يخليش يتشرب لنا بزاف الزيت. نجي نضيفوا باقي الفرينه. كنت ضفت لهنا 3 كيسان مملوئين تاع فرينه. ضروري انكم تغربلوها يا البنات، وضروري انكم تخيروا نوعيه جيده تاع فرينه باش يجيكم الخفاف. الله خيروا فرينه خاصه بالمعجنات. لهنا كنت درت 3 كيسان، والكاس الرابع نبقى نضيف فيه تدريجيا يا البنات حتى وين تحصل على خليط ماشي متلاصق وماشي شاد روحو. دوك تشوفوا القوام اللي رايحه نحبس فيه يا البنات. نبقى نضيف بشويه الفرينه كيما راكم تشوفوا، ونبقى نخلط فيها الخفاف تاعي، ماني رايحه نعجنو ما والو. لهنا كملت كامل الكاس تاعي، يعني دات لي لهنايا 6 كيسان تاع فرينه. هاوليك القوام اللي تحصلنا عليه يا البنات. نغطيوها ونخلوها تريح 4 ساعه 15 دقيقه كي نكونوا في الصيف، وفي الشتاء نخليوها تريح 20 دقيقه كيما على بالكم. في برد الحال يعني حاجه تطول باش تخمر لكم. بعد ما ريحت 15 دقيقه نجيب هكا بول ولا نكون درت فيه ماء دافي، نبقى نشمخ في يدي، ندخل يدي في الماء ونبقى نخبط في السفنج تاعي بهذه الطريقه حوالي دقيقه 30 ثانيه، يعني ما تشد لكمش بزاف الوقت. نخبطوها بهذه الطريقه واشاك فوا نشمخ يدي هكا باش تتلم العجينه تاعي وتدخلها الهواء. نزيد نغطيها المره الثانيه يا البنات ونخليها لهنايا 4 ساعه واحده اخرى. نزيد نعاود نكرر العمليه بنفس الطريقه يا البنات. نشمخ يدي ونحاول اني ندخل الهواء للعجينه تاعي. لهنا البنات العمليه هذه نكررها من 2 مرات حتى 3 مرات، يعني قد ما تدخلوا لها الهواء العجينه تاعكم قد ما الخفاف تاعكم حيجي خفيف ويجي لداخل، يعني بونج ما يجيكمش كامل معجن يا البنات. وكل مره حتعاودوا العمليه هذه اللي قلتها لكم حتحسوا بلي القوام تاع العجينه تاعكم تبدل ولا تشول اسفنجيه ودخلتها يعني كميه معتبره تاع الهواء، يعني حتولي العجينه تاعكم خفيفه. وهذه المره الاخيره اللي حندير فيها هذه العمليه تاع نخبط السفنج تاعي يا البنات. شوفوا لهنا ندهنها بشويه تاع الزيت ونغطيها ونخليها حتى يتضاعف الحجم تاعها. لنا تدي لكم 20 دقيقه 25 دقيقه سا ديبون على حسب السخانه اللي كانت فيها. انا اليوم كان يعني الجو بزاف ساخن يا البنات، يعني تمتم خمرت لي ما داتليش كامل الوقت. لهنا بعد ما ضاعف الحجم تاعها شوفوا كيفاش ولات يعني العجينه تاعي اسفنجيه. لهنا نجيب شويه تاع الزيت ندهن الغيسيبيون اللي حندير فيه، ونمد لكم واحد الاستيس يا البنات. لهنايا ما تقرصوش كامل السفنج تاعكم. دوك نقول لكم علاه يا البنات، لو كان تقرصوا كامل السفنج تاعكم وحيشد لكم اليد باش طيبوه رايح يخرج له الخمير، وكي طيبوه ماش حيجيكم كيما الحبات الاولانيين. على هذيك نصيحه انكم تقرصوا ب4 حبات 5 حبات طيبوهم، بيد ما يعني يجوا حتكملوا طيبوهم زيدوا قرصوا كميه واحده اخرى وهي رايحه سقط ولا درتوا كميه كبيره. ولا انا حبيت نوريكم علاش قلت لكم ما تقرصوهاش كامل. شوفوا البنات قرصتها قسمه سخن الزيت، يعني تمتم ضاعف الحجم تاعها. ما بالكم راكم كامل مقرصينهم ما جو طيبوا الحبات الاولين، الحبات الاخرين يكونوا يعني ديفلوباو وكي طيبوهم يجوكم معجنين من الداخل. لهنا بعد ما سخن الزيت كنت درت مقله، درت فيها كميه قليله تاع الزيت ونقصت لها النار، وكميه كبيره درتها في كسرونه هكا باش تساعدني في الطياب. شوفوا البنات نخلوها حتى وين تحسوا الحبه تاعكم دغونفلات، تحسوها من التحت ولا ترونسبارون وتحسوها يعني دغونفلات. حاولوا انكم ترفدوها بهذه الطريقه باش ما تقلبوهاش. نحطوها في الكسرونه اللي النار تاعها راهي متوسطه ماشي عاليه وماشي قليله.
في نفس الوقت نجيب حبه واحده اخرى نحطها في المقله على النار قليله، بيد ما طيب لنا الحبه الاولى الاخرى تكون دغونفلات لنا. شوفوا البنات غير حطيناها يعني بدات دير لي فقاعات، غير نشوفها بدات دير لي فقاعات نحكم بملعقه ونبقى نغطس في الحبه تاع السفنج تاعي بهذه الطريقه يا البنات. هذه الطريقه حتخلي السفنج تاعكم يجي مهوي من الداخل ويخليه يدغونفلا ويطيب لكم من اروع ما يكون. شوفوا وريت لكم بدايه الفيديو الحبات كيفاش كنت نكرفص فيهم ويبانوا باللي خفاف من الداخل، وفي نفس الوقت مقرمشين يا البنات وما شربوليش الزيت، يعني الزيت كيما درتو كيما قعد لي يعني كميه قليله بقت شربت لي. شوفوا نحط الحبه تاعي راهي بدات دير لي فقاعات، غير نشوفها خرجت لي فقاعات نغطسها بهذا الشكل يا البنات وراح تجيكم واحد السفنج. على بالي بلي لا جربتوا هذه الطريقه وتبعتوا هذه النصائح، الا كنتوا من عشاق السفنج وجامي يخرج لكم كيما هكا راح ينجح لكم من اول استعمال. كيما على بالكم بلي كامل عندنا هذيك العاده تاع في بدايه الدخول المدرسي اللي عندهم طفل صغير حيقرا سنه اولى ولا طفله صغيره دائما يديروا السفنج هكا كفال باش تجيهم القرايه ان شاء الله خفيفه. ربي ينجح وليداتنا كامل يا ربي. جربوه بهذه الطريقه وعلى بالي بلي اذا جربتوه راكم رايحين تولوا مدمنين عليه، وخاصه اصحاب المشاريع نقول لكم جربوه بهذه الطريقه راكم رايحين ديروا البوز بالسفنج تاعكم. نكمل نطيب كامل الكميه تاعي ولهنا شوفوا الكميه اللي خليتها يعني دغونفلات ما شاء الله. نجي نحبط لها هذاك الخمور ونجي نقرص الكميه اللي بقات لي ونبقى نطيب بنفس الطريقه اللي وريتها لكم. شوفوا الحبات يا البنات من الحبه الاولى للحبه الاخرى ما كاش حبه ما دارت ليش فقاعات وما كاش حبه ما جاتنيش خفيفه ما شاء الله. وكيما شفتوا ما داليش كامل الوقت يا البنات وجدتو في وقفه. شوفوا كنت نخليه يخمر وندور على شغالاتي ونعاود نولي ليه، يعني في وقفه كملت كميه ما شاء الله تاع السفنج. ديروها فال وليداتكم في الدخول المدرسي، ديروها لقهوه العصر، ديروها في يدكم كي تكونوا رايحين ضياف. جربوا هذه الطريقه وروحوا خلوا لي رايكم في التعليقات. شوفوا ما شاء الله كيفاه راهو يدغونفلا وتحسوه باللي خفيف حتى للقلب يا البنات. هذه الطريقه تاع الملعقه يا البنات تغطسوا الحبه تاع السفنج تاعكم راح تخليه تمتم يتنفخ ويدير لكم هذوك الفقاعات ويجيكم مهوي ما شاء الله من الداخل. شوفوا يعني ما راهوش يدي لي كامل الوقت. نكمل نقلي كامل السفنج تاعي ونشوفوه في طبق التقديم. هاوليك السفنج تاعنا بعد ما كملناه يا البنات. شوفوا الكميه كبيره اللي خرجها لنا وشوفوا الخفه يا البنات والقرمشه تتحدث. جا خفيف ما شاء الله شاهدكم في الجنه كيما راكم تشوفوا راني نكرفس في الحبه قدامكم ويتبان لكم بلي الداخل خفيفه ما شاء الله. نتمنى من قلبي انكم تجربوا الوصفه في اقرب وقت وتولوا تخلوا لي رايكم في التعليقات بكل امانه يا البنات وتبارطاجي لنا لا فيديو هذا مع الناس العزاز على قلبكم باش يجربوا الوصفه ويزيد تكبر عائلتنا. نقسم معكم حبه باش تشوفوا الداخل كيفاش جانا الله الله خفيف يا البنات. شاهدكم في الجنه. نقول لكم وصلنا لنهايه الفيديو جام فضلا وليس امرا. تهلاو في روحتكم. نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. احبكم في الله وسلام.